السلام عليكم. وهذا زاد وملح، وهاي السفرة إن شاء الله ريتها عامرة يا ربي، هي وأهلها وكل من شارك بهذا البرنامج. هاي السفرة مالتنا. هاي بس السفرة، وهسه حننزل الأطفال إن شاء الله ويبدون يقولون بسم الله الرحمن الرحيم، ومجمع خير إن شاء الله يا ربي، ويبقون إن شاء الله أصدقاء وإخوان مدى الحياة إن شاء الله لحد ما يتخرجون من الكلية يا رب إن شاء الله، ويجعلهم سواء سواء إن شاء الله بالكلية وبحياتهم الاجتماعية، آمين يا رب العالمين.